اهلا، اليوم في هذا الفيديو غادي نشرحوا la gamme 270 من شركة Simon Électrique. Esthétique et fonctionnalité. عندنا جوج ديال la gamme، Minima و Icône. Minima فيها جوج ديال la gamme. في هذا الفيديو غنهضروا على la gamme Minima، في الفيديو الجاي نهضروا على la gamme الثانيه. عندنا 8 ديال les finitions، تصميم اللي عصري كينسجم مع اي décor. Son amplifié. بالنسبة ل l'interrupteur، فاش كنكليكيو عليه كيشعل، وفاش كنبغيو نطفيو كنعاودو نكليكيو عليه وكيطفى. بالنسبة les prises، prise de P plus T clean، فاش كنستعملوه prise كيدخل، فاش كنساليو كيرجع، باش prise ديالنا ما يجمعناش الغبرة ويبقى نقي. بالنسبة للكادرات في Icône الاستعمال ديالهم عادي، ولكن بالنسبة لل Minima خصك تعطيني شنو غدير l'installation باش نعطيك الكادر المناسب. كما كتشوف هاد l'installation عندنا جوج ديال les prises، كنعطيك الكادر ديال جوج ديال les prises. وكذلك هنا عندنا l'interrupteur و prise، كنعطيك الكادر ديال l'interrupteur و prise. La gamme 270 كتماشى مع ناس اللي كيبغيو الاناقة والذكاء وسهولة الاستعمال. نتمنى الشرح يكون واضح وباين. ما تنساوناش دائما الاشتراك وال subscribe باش ديما ان شاء الله يوصلك الجديد.